السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل، مساء السعادة، ومساءنا كالعادة سكر بزيادة. جدعان لو لقيتوني عمال استخبى الشمس معكساني وقسما بالله معاه فصاوي بسبب الشمس. النهارده الطريحة رقم 2 عملنا فيها ايه بعد ما خدنا من 5 6 زغاليل وديناهم الطريحة رقم 1 ديكورة. تعال اقول لك النهارده عملنا ايه. خدنا منهم 4 زغاليل او 5 وديناهم الطريحة رقم 1. رحت رايح على الطريحة رقم 3 اللي هي الصغيرة فيها كام زغلول بيطيروا كده. حطيتهم في تشار امبارح وسيبت امبارح الطريحه رقم 2 طلعت ونزلت والكلام ده. وبعد ما خلصوا ونزلوا تحت الشبكه سيبت عليهم الكام زغلول اللي هم من الطريحه رقم 3 اللي انا كنت حطيتهم في الدشار. سيبتهم فين؟ تحت الشبكه علشان يقعدوا برضو للارضيه ويطمنوا والكلام ده. النهارده جاي لنا زغلول طبعا شفناه في الفيديو اللي فات الريحاني مع ادهم. الزغلول ده يصلح يتحط في انهي طريحه؟ تعالوا نسال ادهم هيقول لي ايه. يا دوما قلت لكم هتشوفوه كتير الايام اللي جايه. عامل ايه؟ الحمد لله. الزغلول ده اتحط في انهي طريحه من الثلاثه؟ اتحط في رقم 2 رقم 2 ليه؟ عشان جناحه شايل. جناحه شايله يعتبر هو في سنهم كده. تمام يا معلم. ما ينفعش حط في رقم 1؟ لا يقع. طب في رقم 3؟ لا كبير عليه. يعني رقم 3 تاخره عشان هو كبير عليهم، ورقم 1 تضيعه عشان هو صغير، فرقم 2 هي المناسبه. هي مناسبة. شفتوا بقى احنا وصلنا لدرجة ايه؟ ها؟ عرفت تميز يا غاوي؟ بين طريحة 1 وبين طريحة 2 وبين طريحة 3. ومش انا اللي قايل لك، لا قايل لك شاب بسم الله ما شاء الله صغير سنا كبيرا مقام. هو اللي قال لك كل طريحة فيهم لازم تتعامل بمعاملة معينة. كل سن ليه طريقة. فالنهارده هناخده الزغلول ده هنحطوه في الطريحة رقم ايه؟ رقم 2 اللي هي لسه شايله نفسها. فهنديله تشار دلوقتي. يلا يا معلم دوما. دشار. لا بص امسك انت بقى الكاميرا اديني الزغلول. يلا يا جدعان. طبعا انا مدشر اوعى بس صبعك. انا مدشر المرقع فوق اهو. هاته هات المرقع اهو. تمام يا رجاله. وهروح اجيب الدشار التاني بتاعنا اهو. الدشار ده انا عامله على ايدي. ها دي السلاكه اللي انا كنت برمي بيها الزاجل لو فاكرينها. عملتها دشار اهي. احط فيها الزغلول الريحاني ده رقم 1. تمام. هنجيب الزغاليل اللي انا قلت لك انا هدشرها هنا 4 5 ايام اللي انا واخدها من الطريحه رقم 3 اللي هي بدات تشيل نفسها. في زغلول زي ده اهو. زغلول عصب يا جماعه. زغلول عصبي شويه اهو. زغلول عصبي شويه ويطلع على الظهر. ده بيطلع على الظهر. هنحطوه معاهم. اللهم صل على جمال النبي. هنا الزغلول ده عفريت شويه. ده عفريت شويه والله. يلا دشار يا ريس. انا اللي بيقع في الشارع ما بيطلعش يا جدعان. الورديان فيها جاذبيه ارضيه جامده. الزغلول بيعمل فيها كده. تعالى اقفش اهو. برضه دي زغاليل يا جدعان متبطنه وشايله نفسيها عشان محدش يقول لك الزغلول ده مثلا ايه فاكك ايه ولا ده. لسه زغلول متبطن اهو. لسه بيتكاسى كمان اهو بس شايل نفسه بيطلع على الظهر وبينزل. فلما انا قاعد 4 5 ايام في الدشار كده عقبال ما افتحه مش هفتحه دلوقتي عشان لسه طري يكون هو حافظ الدنيا هنا ماشيه ازاي. معانا ايه تاني؟ اما اعتقد كده خلاص. اما اعتقد لا في مساوي. دشره ولا لا؟ دشره؟ ادم بيقول لي دشره. على فكره امبارح انا سبته ادم هنا بس هو ما طلعش فوق. بس هو يعني شكله عفريت هو عفريت شويه يا جدعان. الصوره حلوه ولا انا مش شايف حاجه اصلا؟ بصوا يا جدعان ده زغلول مسود يا جدعان اه. ده زغلول مسود عند الشروق 4 5 ايام برضه ينشف ويتفتح عليه. اللي انا بعمله دلوقتي ده علشان الزغاليل ما تقعش مني في الشارع. انا بدشر ينشف يبقى هو كده شايل نفسه متدشر. يبقى انا عملت معاه الاصول ارضيه وتشر وكل حاجه. وقعت في الشارع ما عرفتش يطلع تاني وقعدت تجري لي تحت البيوت. دي مش بتاعتي. دي بتاعت الزغلول مش بتاعتي انا. خلاص يا رجاله
انا كده على ما اعتقد مفيش كده حاجه تاني خلاص. تعالوا بقى نفتح على الطريحه من واحد. لا وده تشور، ده تشور واحد كركة شور، في كرك تاني، في كرك تاني تشور هنا انا نسيت. لا ده في الطريحه رقم 3 يبقى مالناش دعوه بيه، ده في الطريحه رقم 3. بس هم الكام زغلول دول هتلاقيهم حوالي بتوع 10 او 11، دول هتلاقيهم 10 او 11 زغلول. مسود نزل اهو، ادي الترتور ورا منه هينزل، كرك هناك اهو. ايوه هما بقى يبداوا ينزلوا واحد ورا التاني اهو. برضه يا جماعه زي ما احنا قلنا مالناش دعوه بالزغلول، لا هش ولا نش ولا كش، سيب كل زغلول يعمل اللي هو عاوزه. سيب الزغاليل تنام على الظهر، اسمع مني، رنخة على الظهر. لو انت بتربي غزار ومكانك عالي وما عندكش حمام في الغيه والبيوت مش بتاعتك، اعمل اللي انا بقول لك عليه ده عشان خسايرك تقل. لكن عندك بيوتك الله لا مش عايزهم يلموا في بعض وهم زغاليل، خلوهم يلموا في بعض. ينزلوا واحد ورا التاني على الارضيه. لسه في زغاليل ما طلعتش ولا كله طالع؟ اعتقد لسه في زغاليل لسه. احنا هنقفل الدبان، هنقفل الدبان بتاعتنا. لا 8 ايه، لسه في زغاليل تاني، مش 8 هم. يا رجاله هرد على التليفون وارجع لكم تاني. بصوا يا جدعان بقى، انا رجعت لكم تاني. انا افتكرت ان انا شلت 2 حطيتهم هنا، ده انا شلت 3. بصوا لو ركزتوا كده معايا، الكرك ده انا شلته، وكرك تاني ورا، وزغلول عاده ابيض، وزغلول عاده تاني. لو خدتوا بالكم كده منهم انا شلتهم. والزغلول السجل اللي انا مسكته جوه. الزغاليل اللي هتطلع طواير من الغيه من هنا، على النعمه انا كنت عامل كوبايه قهوه سكر زياده، سقعت. ايس قهوه، عمرك شربت ايس قهوه؟ بصوا بقى، الزغاليل اللي هتطلع طواير زي ما احنا اتفقنا، لو انتوا عاوزين اعمل السحب على الزغاليل دي انا ما عنديش مشكله، كده كده انا هبيعها. لو عاوزين السحب على كشمي انتوا عاوزينه براحتكم بقى. تمام. فدول 2 4 6 دول 8، دول كده 8 زغاليل. نمسك بقى مع اللمدومه عشان احنا هنعمل ايه دلوقتي بقى؟ هنفتح ايه؟ هنفتح طريحه رقم 3 اللي هم كتاكيت سخنطاطين. هو انا اشيل اخوك تدير انت؟ اهو يا جماعه دي الطريحه الصغيره دي ما بتعرفش تطير لسه عيال صغيرين دول انا بجهزهم عشان ايه؟ يجهزوا معايا، دول يقعدوا بقى في الارض يقعدوا دول بقى. كرسي تاني احتمال تطلع نتايه برضو ممكن انزلها مع ايه؟ مع الزغاليل اللي طالعه، الكركات طالعه نتايه مش عارف ليه. شحن اوعى بقى صاحبك اهو. زقلي ده اسمه ايه؟ ستالون. ده زقلي. فين ستالون؟ اخوه ده ستالون يا جدعان. ستالون زقلد وستالون هما 2 اخوات. لازم انضفه معلش يا جدعان، في زبلايه كده. اسرائيل لسه صغيره طريه يعني. الزغلول ده انا مسميه تربو، مش عارف سبحان الله كميه الزغاليل اللي موجوده في الغيه دي. خليك معايا، انا ارفع الكاميرا فوق بعد اذنك كده، فوق اطلع فوق الكاميرا. كميه الزغاليل اللي موجوده في الغيه، وسبحان الله من حببني في الزغلول الوحيد ده. وتقول لي ليه؟ ما اعرفش حبيته ليه؟ ما اعرفش ايه السبب، ما اعرفش، بس حبيته. هو الزغلول مع ان في اجمد منه واقوى منه في الشكل وفي التكوين بس انا حبيته، سميته التربو يا جدعان الزغلول ده.
تربو ده، تاخد تربو ده. دول المجموعة دي بتتجهز. المجموعة دي أنا بجهزها لإيه؟ تخش في الطريحة رقم 2 اللي هي بتبدأ تطلع على الظهر وتنزل وتكسر دورها. فدول بتجهزوا. برضه هنصفي منهم، هنغربل. احنا كده وصلنا 21 في الطريحة رقم 1 و22 زغلول. في الطريحة رقم 1 وصلنا 22 زغلول، لسه ما لموش ولسه في تشويط والكلام ده. فيهم بتاع انتيتين، لو طلعوا منهم 20 ذكر يبقى احنا كده عملنا حاجة إيجابية حلوة. ادي بصوا، ده الطريحة رقم 2 اهو. ده بتاع الطريحة رقم 2 اهو. ده تبع رقم 2. طبعا انا مسيب برضه الطريحة رقم 3 بس تقعد في الارض كده تقعدهم اهو. هنجيب لهم دلوقتي شوية ايه؟ بذور وتحديد ونحطها لهم. خلاص يا رجالة، واللي يجهز يطلع معاهم. بص زغلول زي ده كده ممكن اسبوع ولا 10 ايام وتلاقيه بيطلع على الظهر. يطلع على الظهر يتحط مع الطريحة رقم 2 بس على شرط اكون انا متأكد ان الزغلول ده ذكر. يعني عايزك كده تبقى معايا بالراحة. انا بغربل وبفرز وانا بنقل. عايز تفهمها افهمها بس بالراحة. افهمها بس بالراحة. يعني في الطريحة رقم 3 الصغيرين لو في حاجة هنقلها الطريحة رقم 2 اعرف بنسبة في المية 70% ذكر. 70% اللي انا بنقله ده ذكر. النتاية عشانها من اول ما انقلها في الطريحة رقم 2. اللي راح الطريحة رقم 1 ده بنسبة 90% و100% ذكر. مش نتاية. في النقلة التانية تعلموا عشان دي مدرسة صعبة. عشان انا بجد بعمل حاجة انا اول مرة اعملها. فالموضوع صعب، في مجهود، في شغل، في فكر ياما، بس النتيجة حلوة. النتيجة هنتابعها مع بعضينا. خلاص يا رجالة. طبعا ودي المجموعة التانية ايه. يلا يا رجالة فوق كده. المجموعة التانية بتتدشر اهي. دول بتوع الطريحة رقم 2. خلاص اخواتي وحبايبي، اشوفكم على خير. تحياتي ليكم من كل الناس اللي بتتابعنا من جوه مصر ومن بره مصر. تحياتي لكل الوطن العربي. احلى مسا عليكم واحلى مسا على كل الناس. والتربو من مكانكم بيمسي عليكم يا جدع ناس. سلام.